رطبة الرياضة ياك ما. والله الا مخير. رملية. رمليه. سيدي عبد السلام. صحيه. الحومة هذه. محطوطة بنا. ها؟ محطوطة. ها هي بين الشيخ. الشطيرة. دابا حنا دخلنا في الحوامة. عاد بقيرة تعاود تبارك الله بخير. اللهم صل على النبي. صلى الله عليه وسلم. هذا الشهيد ما عندك. إذا خصو يكون تساعد الله من نبقى جداد حوالا. هذه ما انا كنخرج حتى الكراتي راحت. ياه عدوا مع هدوء الصوت يعاود على الصباح. ها الهندية بسواد هذا. هذا بقيرة تبارك الله. عاملين فصة هنايا، عندهم فلاحة، عندهم الماء موجود. بيور وقيلا ياه. فرع شي حاجة تدخل. جداد تبارك الله. كيسبحوا لله. فرارج. كلشي كيسبح. كلشي يسبح الله ولا يفقه التسبيحة. كل شيء يسبح لله. هذه كتمشي للبحر ياك؟ هنا مزيان، كاين ديور الكرا هنا. ما عرفتش علاش. ها؟ انا الدنيا بدوية بصح. البحر. بحر قريب. وهنا تجبر السومه فاتي. هذه كتسمى محسوبة على بني معدن سيدي عبد السلام كان. بني معدن. جماعة وقيلا الأزلة ولا تطوان؟ زلا. زلا. تبارك الله. هاد الجداد خير الله. الخير هذا فلاح سمعتي حاجة. هذا كبير هنا اللي كيبان فلاحة. كبير هذا. اللهم بفضلك. عندهم ممكن كيحلبوا القرن المصري. تبارك الله. خير. لكن دابا الجداد ملي كيجيهم هذيك المرض كيبقى يطيحوا واحد مورا واحد. هو كاين الدواء ديالهم كاين. اللي كيداوي. ذكريات في الحومة سيدي عبد السلام. عملنا هذيك النهار على البحر واليوم نعملو في الحومة. بديع. بين المشاهدين. هذيك القناة الله يبقى. صلى الله عليه وسلم. خير تبارك. نمشيو شوية الحركات ونعومو. شي عومة ونبردو. ايوا نطلعو. اليوم عيد العرش. هو الصالات موجودين. هذا عاود كيضبط البحر ياه. تبارك الله الدنيا مخضرة هنايا. هذا فلاح صحيح محمد، ها؟ هذا بيدو فلاح صحيح. ها؟ الحليب هذه عاد. ها؟ الفصة كتعمل. سبيسة. هذه عاود. الخدمة وصف. لك السماء لا تمطر ذهبا ولا فضة. عندك الأرض مطيرة الأرض، الفلاحة تحرك. والأرض سبحان الله طلعت لما فلحتيها شي تطلع لك غير الشوك. تماما. واش تعرف الماء شوف. هي الأرض سبحان الله. عرف هادو، خليك اللي تزور هاد الغابة هادي. كتبان ما كاين قريب. كاين واحد الطرقه هنايا. هادي الخروج هذيك الغرمة ديك. حق دابا هاد الماء ما راه واش حلو ولا مالح؟ لا لا، يكون. كاين كيكون الشلوق هذاك مالح. لا، دوك ما يصلحش. الخضر يبسه. هذا دويرات غالي. هذا مسكين. سيدي عبد، كنا كنعرفو غير البحر، دابا كناش كندخلو للحومه ولا كتدخل الحومه كتجبر عالم اخر هنايا. موجود يعني. والكرا انا ما عرف شحال يكون، 25، 30. 22 جبروا. واحد الاخ صيفط لي في قال لي شحال في تطوان الكرا. لا، تما اللي ها؟ ديك تما. مع البحر، مع الطريق. اه، فهمتي، طلعنا في الاول. خلينا الطوموبيل. رخيص على هاد. علاش؟ كي تسمع فين كاين البشريه. الله، هادو الطاوة تيسا. هذيك اللي شي هذيك كبيره. بير بير كبير هذاك. خص يكون عندك الطوموبيل ديالك هنا. ضروري الطوموبيل هنا، خص يكون الطوموبيل. كان كيفتح شي piste وقيلا، كيفتح شي piste وقيلا. ضروري الطوموبيل على حسب الصخرة. اه، على ضروري. هذا الجدرمة، العسكر عمرو هاد المدرسة يوم عيد العرش، شحال مخيم تما، مدارس كاملين عمري. ما كاين حمالي معمر. عامر ياه. اه، عامر. عندهم الأرض تبارك الله، عندهم اتساع الأراضي تبارك الله. لا لا، موجود. سبحان الله، هاد الشجرة النخلة هي اللي كاينة هنا. عايش. كيوانطرو هادو من الحرارة، واخا الدبابة من هنا كيجيبو الرملة ياه. اه، لا هي هذه الطريقه، الماء موجود. خير، ما موجود تبارك الله. كذا بغات الارض. القهوة الصباح ما كاينش بحالو، سبحان الله. دعوة النبي صلى الله عليه وسلم: يبارك لأمتي في بكورها. صلى الله. أبا العربي مسكين دا النعاس واقيلا. هاد التويبلات هنايا كيتكراو سيدي عبد السلام، التويبلات مزاونين هنايا، متعائلين واه نقي، ما كاينش هذاك التلوث وهذاك المنكرات. الناس غير متحترمة هنايا، شي حاجة الوقار والحشومة، بلايص أخرين حدث ولا حرج. نمشي دابا ال campo نعمل شي حاجة الحركة، تخلفنا واحد ساعة الماء هنا، دخلنا نعمل شوية الحركات، نمشي نعمل شي حاجة، شي عومة، نفطرو، نصليو الظهر، نطلعو بحالنا إن شاء الله. شارق اليوم الضباب، البحر طالع، نصورو شوية البحر، ماشي الجميلة راه باعر. محمد الأستاذ ديالنا مسكين هو. كيحرقو، حرقنا هنا محمد ناصر. نتحركو شوية في هاد ال campo، شوية الحركات، ونمشيو نعوم. باقي فروخة، باقي فروخة هادوما. هاي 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 هاي. عندك عاود عظمة. ايوا الحمد لله تريدنا شوية من الحركات، خلفنا شي نشوفو با العربي راه هو طوموبيل مسكين ناعس لو كيحرقوه جالس كيتمنى شي نعملو شي عومة وشي فطور. هادو غير الفروخ هادو. ها الطريق الكاراتيرا ملي كيدخل سيدي عبد السلام ما تشوفها فين. هذا الحوين تاعو فين كيبيعو شقق الكراء. ها اللي خصو كانوا كيسولوني بعض الاخوان كيرسلوا لي على حساب الديار، غنوري لهم نمرة التليفون اللي بغا يعيط لهم يتصل بهم. ها نمرة التليفون سيدي عبد السلام اللي خصو شي دار الكرا. هذا الموظفين اللي بغا يفطر ويتغدى. السلام عليكم. انا عملنا لك الاشهار التليفونات الكرا الجاي ليا اللي بغا يجي يكرا. شحال كيوصلوا الديور؟ شحال كيوصلوا هنايا الديور؟ 35 30 ياه. حيت كيسولوني عندي واحد القناة في اليوتيوب، واحد القناة في اليوتيوب كيسولوني الاخوان، انا صورت لهم نمرة التليفون. ان شاء الله الله يوفق الامر، حنا كنتعاونوا في الخير. والتوابل ما عرف شحال كيتكراو بالنهار، التوابل شحال كيتكراو بالنهار؟ ها هادو 50 40 درهم الكراسة بشوالي. واخا الله احنا وصلنا الاخوان اللي بغا يجي عاود كري هنايا عاود هاد التوابل في المدونة مدورين بالقصر، كريسيات طوابل 40 50 درهم. سيدي عبد السلام ها هو السيد راه. بين عستي شي ايوا واخا صحتك. هاد الشرقي كيعطي غير النعس، حتى حنا ملي كنكونو في تطوان كنعطيوها النعس، ما كيخرجش شي بنادم بكري كاين نعس. نمشيو لنعوم معاون الكورنيش ديالهم ياك ها هي الحاجة بدويه مزيانه بحال لا لا مزيان الهدوء لهنا. حاجة عندك شي الجو مزيون عندهم كتصغير حسن كبروها خدموها الله كتصغير واحد اذا بحال بدويه ايوا قولوها هذا تبارك الله المساجد في المغرب. لا كاين الخير وإلا شاء الله كلشي عامر، البوليس هذوك القوى المساعدة الجدرمه كلشي عامر. والله وكيعشوا على الملك طلع شوية الشرقية يا خرجت شوية القايله باش كيطلع القايله بدات كتبان. ما كانش الهواء هذا. تحرك شوية الهواء الحق بدا كيرفد. شوف من الطوموبيل قريبه صافي قريبه. شوف شوف ها هما هنا هادو كاملين ديور الكرا هذا قال لك 25 30 غادي يجبرها غير 20 بنادم هنا. هذه الدار تقصد كيكيس حسن. لا يونس يا ساكنة هنا. خلوها في شي دار هنا. شحال تي؟ سيدي عبد السلام كبرات تبارك الله. باقي الاراضي صار موجودة عند الوطا تبارك الله. لا عندها الوطا، عندها المساحة انا كيعجبني كبيرة كبيرة. كيعجبني ديك الموطع فين ديك البقرة حسن. دابا ديك الموطع فين دخلنا فين البقار باش خلفنا تما هذيك الموطع مع مرة اخرى اللي جوزنا منه اول مرة ما كتسحابليش هنا هذيك الاتساع الا كتبنا ما كنجيو سيدي عبد السلام البحر صافي هذاك الشيء اللي كنعرف. خصك تطلع هيداك مع ديك الواد طلع هيداك. تقدس ليا. الدويره مزيانه هادي عاود. كانت الارض رخيصة تبارك الله هنايا دابا راه وصلت وقيله. المشكل جيت من هنايا كل وقيله 200 فوق وقيله دابا وصلت الارض هنايا. على حسب. حسب الارض ياك. على حسب. المدرسة عندهم جوج المدارس هنا، واحدة ثانوية واحدة ابتدائية وكذا. ها هما هاد الرموكات كاملين كيكونوا عامرين بالماكلة. الجيش الدارات ياك. الدار كاين. الدرك الملكي. وحتى الجيش. المبيرات. اكثرية الدرك. دوزو الكونغو. غادي باقي صغاري. اي والله ما الشباب الامور عم بشكل. امين جميعا. يحاربوا خاصهم الرامبول على حسنه. على حسب بنادم اللي عنده التقال ولا هادي على هنا حسب. حسن كتبقى قريبة. واحد الموطع شي شوش ضربك شي حاجه. كيف بنادم ماشي معاه بلاتي. خرجت الشميشة تبارك الله. لا ان شاء الله نطلبوا. البارح كانت حتى عاد طلعت عاد طلعت. بقيت السبعة وثلث. هذا ملي كيكون دابا عندك خفيف ماشي مشكل. لا كيكون كيكون كراسة مساس لا، مسائل هذيك هذه الحقيقة هي هذيك. واخا إلا مزيان كتبقى. لا الانسان اللي ما كانش عنده ثقال هو هذه الخلفه مزيانه حسن. لا ولا ما يتعلمش العجز الواحد. الأرض مزيانة هذه مرملة. حتى الشتوى دوز طول كيبان لك. جوز هي مخدومة. صحيحه. كتبقى في هذيك الكودية واقيلا ياك. هاي لا كنرجعوا. كاين شي وحدة كده ها بيستا كتمشي حتى لهنايا تبقى قريبة للطريق. ها البحر طالع اليوم تبارك الله، وين كان زايد دابا لا كيهود شي حاجة الشرقي. هادي من الطوموبيل هنا قريبة، ديك النهار خليناها بعيدة كناش عارفين هاد البيستا. بيستا مزيانة بعد ما طاح شوية كيدخل الحديد. شو نعومو نعملو الفطور. نمشيو نريحو روحنا. شوف واخا خرج الماء بحال درمين شنو هذيك النهار هنا عملنا الفطور راه نقلنا نمشيو الطوموبيل كتبقى قريبة. بدلتي الموطا يا محمد؟ ها؟ هنا مليد ياك. هبا العربي مسكين محمد. أخي محمد والعربي عدلو الضليلة مغيب. دخل هادي باش ما تسخنش. مزيان كاين الضليلة دابا. ها الضليلة دابا. يعطيكم الصحة. الكنيسة واعرة. هنا حتى نصليو الظهر ونمشيو بحالنا. هاد الموطا عائلي مزيان ما كيجيوش فيها ديك التلوث. نقي نغنز العائلة كما قلنا لكم في الفيديو السابق. أخ عبد الرحمن الحومة ديالنا مسكين كيعود بوحدو ديما ديك المقطع ديال عبد الرحمن القص. الطوموبيل قريبة. من الكليسة واعرة. البحر عمر دابا علينا الظهر، الدنيا عمرات. نصليو الظهر نطلعو بحالنا. البحر اليوم الموال فيه كبار، ما طياح شي حاجة، راهي كان زايد. الموضوع نقي، موضوع عائلي، ما فيهش هذيك التبرج وهذيك العروف.